اكيد كلنا في قرب دخول المدارس او قرب دخول الجامعات، اكيد كلنا بيبقى محتاجين تابلت، او الناس اللي بتشتغل باستمرار على في البيزنس ومحتاجه سرعه في الاداء، غير ان هي تبقى على طول باستمرار شايله حاجه تقدر تشتغل عليها ديجيتال، وفي نفس الوقت تبقى خفيفه. اكيد طبعا بنحتاج للتابلت، واسعار التابلت دلوقتي عاليه جدا. النهارده بنستعرض مع بعضينا تابلت رائع جايبه لنا شركه اونر، وهو التابلت اونر باد 8. وهتستغربوا اكتر كمان من سعره في نهايه الحلقه. ابقوا معنا لاستعراض التابلت الرائع من شركه اونر باد 8، وشوفوا الحلقه لغايه اخرها عشان تعرفوا سعر التابلت دوت. ابقوا معنا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم واخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. اونر باد 8 تابلت رائع نازل فعلا من شركه اونر، ولعلم حضراتكم هتفاجئوا جدا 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 من سعر التابلت دوت. المواصفات بتاعته متوسطه، مش هنقول جامده، ولكن يكفي ان التابلت ده تقدر تستخدمه وتقدر تتعامل بيه، خصوصا ان النظام المستخدم فيه هو الاندرويد. اي نعم هو مش مدعم من جوجل بلاي ستور، ولكن تقدر انت تركب له الروم بتاعه او تعدل له الروم بتاعته، بحيث ان هو يستقبل الابلكيشن او الابديت بتاعت الابلكيشن المستمره على طول. واحنا بنستعرض التابلت ده خطوه خطوه كده وحته حته فيه، هبتدي اقول لكم المميزات بتاعته، بحيث ان انت ما تستقلش السعر بتاعه فما تستقلش امكانياته كمان، وتقدر يبقى عندك رأي كامل تماما في حتة، او القرار اللي تقدر تاخذه في حتة ان انت تقدر تاخد التابلت ده، تشتريه او تتعامل بيه او تجيبه لابن حضرتك او بنت حضرتك، خصوصا وهم داخلين على المدارس او قرب دخول المدارس دلوقتي. التابلت دوت اونر بتتحدى بيه معظم التابلتس الموجوده في السوق في الفئه السعريه ديت، وبتقول للناس كلها او بتقول للعالم كله احنا نقدر ننتج منتج جميل يقدر يؤدي الواجب وفي نفس الوقت بسعر رخيص في متناول الجميع. قبل ما نستعرض مع بعضينا الاونر باد 8، مش هنسى اوصيكم زي كل مره، ما تنسوش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. في صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينكات من شركة امازون وشركة جوميا. خشوا خدوا فكرة عن المعدات اللي موجودة واشتروها دعما للقناة. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التابلت اللي معانا النهاردة الجميل اونر باد 8. يلا بينا. التابلت دوت اعلن عنه في 22 يوليو 2022، هيبتدي يطرح للبيع اخر الشهر ده تقريبا 29 يوليو 2022. الابعاد بتاعته 278.5 في 74، او اسف 174.1 في 6.9. وزن التابلت دوت 520 جرام. التابلت ده من الامام في طبقه حمايه من جوريلا جلاس 3، ومن الخلف الومنيوم، والفريم بتاعه من الالومنيوم. التابلت دوت للاسف ما بيدعمش تركيب كروت ميموري وتركيب كروت قصدي اتصال، ولكن بيدعم استخدام القلم. يعني تقدر تشوف القلم المagnetic او القلم اللي يقدر يدعم التابلت ده وتستخدمه عشان تقدر تتعامل معاه في الرسم او الالواح اللي انت حضرتك بتأدي بيها او بتعمل عليها فن او بتعمل عليها شغل بيزنس. نيجي بالنسبة للشاشة نفسها من نوع الاي بي اس ال سي دي. اي نعم هي قليله او ضعيفه او مش زي الاموليد، ولكن يشهد لها ان هي مليار لون. النتس فيها بيوصل ل 500 نتس، من 350 ل 500 نتس. الريفريش ريت بتاعها او التردد بتاعها 90 هرتز، ودي حاجه حلوه جدا بالنسبه لتابلت في السعر اللي هنسمع منه او نسمع عنه في اخر الحلقه. مساحه الشاشه 12.0 انش بقوه استحواذ 84.5%. ريزوليوشن الشاشة 1200 في 2000 بكسل، قوة استحواذ
194 بي بي اي او بيكسل بير انش. التابلت ده للاسف ما بيدعمش تركيب شريحه اتصال، ولكن بيدعم الواي فاي والبلوتوث، فبالتالي ما يقدرش ده اقدر اقول لك ان هو يدعم 3G او 4G او 5G. والشاشه بتاعته بتدعم ال HDR 10. نيجي بالنسبه لنظام السيستم اللي هيبقى شغال بيه، هو اندرويد 12 بواجهه ماجيك يو اي 6.1. وزي ما احنا قلنا ان اخر حاجه او اخر اشاعه طلعت ان هو بيدعم الجوجل بلاي سيرفيس، وبالتالي حته ان هو الاشاعات اللي كانت طالعه عليه ان هو ما بيدعمش دي باطله تماما، وعكس ما انا قلت في اول الحلقه. نيجي بالنسبه للبروسيسور، بروسيسور من نوع كوالكوم سناب دراجون 680 4G، المعتمديه بتاعته 6 نانومتر. التابلت دوت اوكتا كور، او البروسيسور ده اوكتا كور. الاربع انويه الاقويه بقوه 2.4 جيجا هرتز كيريو 265 جولد، والاربع انويه الموفره للطاقه بقوه 1.9 جيجا هرتز كيريو 265 سيلفر. نيجي بالنسبه للجي بي يو او وحده الرسوميات، فهي ادرينو 610. زي ما انا قلت للاسف التابلت ما بيدعمش تركيب كروت ميموري، وبينزل بذاكره واحده هي 128، ونوع الذاكره 2.2 يو اف اس. بالنسبه للرامات بينزل بفيرجنين، لا اما فيرجن ب 4 جيجا بايت رام، لا اما فيرجن 6 جيجا بايت رام. نيجي بالنسبه للكاميرات، فبينزل الكاميرا الخلفيه 5 ميجا بكسل ودي وايد عاديه بفتحه عدسه 1.9، بتدعم البي دي اف ودي حاجه كويسه، ولكن ما بتدعمش للاسف الاوتو فوكس. بيدعم الكاميرا دي ال اي دي فلاش، وتصوير الفيديو بيوصل ل 1080 بفريم 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا الاماميه، فهي زي الكاميرا الخلفيه تماما، وهي في المنتصف في الاعلى. برضو تصوير الفيديو 1080 بفريم 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للاود سبيكر، فهو ستيريو وبيعتمد على 8 سماعات حوالين اطار التابلت نفسه، فبيديله قوه واحساس بالصوت رائعه جدا. للاسف ما بيدعمش تركيب الجاك ال 3.5، ودي غريبه لانه تابلت، فطبعا يعني كان المفروض يدعم الجزئيه دي، وكانت مهمه جدا بالنسبه للتابلت دوت. وحدات الكوميونيكيشن نازله باحدث حاجه. بالنسبه للبلوتوث 5.1، الجي بي اس للاسف ما بيدعمش، الان اف سي للاسف ما فيهوش، والراديو ما فيهوش، اليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، هو موجوده فيه جميع السنسور اللي خاصه فقط بسواء الميلان او سواء التحديد البصر، او يعني يبقى عينيه على، او الكاميرا تبقى عينيها على وشك عشان يقدر يتوافق مع انغلاق او الشاشه او فتح الشاشه. نيجي بالنسبه للبصمه، هو للاسف ما فيهوش بصمه. نيجي بالنسبه للبطاريات، فالبطاريه 7250 ملي امبير، ودي حاجه حلوه جدا. بفاست تشارجنج بينزل معاه او شاحن بقوه 22.5 واط. وعشان تندهشوا اكتر كمان وتستغربوا، هتلاقوا ان التابلت ده نازل بريفيرس تشارجنج، شحن عكسي 5 واط. انتوا متخيلين مع الامكانيات دي كلها والسعر اللي هتسمعوه ان هو نازل بريفيرس تشارجنج او شحن عكسي 5 واط. بينزل منه 3 الوان، الدارك بلو الازرق الغامق، او الجولد اللي هو الذهبي، او المنت اللي هو الاخضر الشيك اللي موجود في الصور. السعر المبدئي للتابلت ده 210 يورو، يعني تقريبا بالسعر المصري وحسب موقع سبيس تك تقريبا 4050 جنيه مصري. طبعا بالسعر ده تابلت حلو جدا في الوقت ده، ومع ارتفاع سعر الدولار تابلت جميل ومناسب للفئة السعرية او للمستهلك المتوسط او دون المتوسط اللي عايز يشتري تابلت يتعامل بيه او يشتري تابلت لولاده. لغاية هنا احنا وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب اكون وفيت الحلقة حقها وحطيت ايديكم على النقط المميزات والعيوب بتاعة التابلت دوت عشان تقدر تخليكم تاخدوا قرار في شراء او عدم شراء.
شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم. مش هنسى زي كل مرة اوصيكم سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. في صندوق الوصف فيه اللينكات من شركة جوميا وأمازون لمعدات. خشوا خدوا فكرة، ولو عجبتكم اشتروها دعما للقناة. تاني مرة شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.